دابا بقى لي نجبد اكس ان و ايكغيك ان اش كتساوي. الا درت كوسينوس تيتا، الكوسينوس هو المقابل على الوتر، المحاذي على الوتر. المحاذي هنا هو اكس ان، والوتر شنو هو الموديل نتاع او ان. الموديل نتاع او ان هو الفيكتور او ان هو فيكتور يونيتير، دونك الموديل نتاعو ايكال ان. دونك اكس ان تبقى ليا كتساوي كوسينوس تيتا. ولا درت سينوس تيتا اش كتساوي؟ هي ايكغيك ان على من؟ على او ان، الموديل نتاع او ان. سينوس شنو هي المقابل على الوتر، والمقابل هنا هو هذا هو هذا، دونك ايكغيك ان على او ان. دونك او ان كيبقى يساوي ليا اكس ان اللي هي كوسينوس تيتا سويفون اي اكس بلس ايكغيك ان اللي هو سينوس تيتا سويفون اي ايكغيك. وغادي نجي نعوض هاد او ان، غادي نعوضها هنا. دونك دي ال فيكتوريال بي ام كيساوي ليا ار او كاري دي تيتا سويفون اي زد بلس ار زد دي تيتا في الفيكتور يونيتير او ان اللي هو هذا، فاش في كوسينوس تيتا اي اكس بلس سينوس تيتا اي ايكغيك. دونك ار او كاري دي تيتا اي زد بلس ار زد دي تيتا في كوسينوس تيتا ار زد كوسينوس تيتا دي تيتا سويفون اي اكس. وعاوتاني نضرب هذا هنايا غادي يعطيني ار زد سينوس تيتا دي تيتا سويفون اي ايكغيك. دونك دي ال فيكتوريال بي ام نقدر نكتبها بحال هكا غير باش نسامبليفي، باش نبسط. دونك اي اكس ار زد كوسينوس تيتا دي تيتا اي ايكغيك نكتبها هنايا ار زد سينوس تيتا دي تيتا، واللي سويفون اي زد يجو تكتبو هنا ار كاري دي تيتا. دونك هنا نكتب اي اكس اي ايكغيك اي زد، سوا كتبتها هكا سوا كتبتها هكا غير باش نبين الخدمه وصافي. دونك لو شون اللي كنقلب عليه دي دو بي اش غادي يولي يساوي ليا؟ هاد دي دو بي غنجي نعوض غير هاد دي دو ال فيكتوريال بي ام، نعوضها بهاد الشيء اللي لقيتو هنايا. دونك غادي يساوي ليا ني زيرو اي على 4 بي في واحد على بي ام كيب في لو برودوي فيكتوريال دي ال فيكتور بي ام اللي هو ار زد كوسينوس تيتا دي تيتا ار زد سينوس تيتا دي تيتا ار او كاري دي تيتا، وهنا اي اكس اي ايكغيك اي زد. دونك انا لو شون اللي كنقلب عليه بي قلنا شنو هو لانتيغرال نتاع دي دو بي سوا بالفيكتور سوا بلا فيكتور. دونك الا جيت ندير بي كيساوي لانتيغرال نتاع دي دو بي، يعني لانتيغرال نتاع هادشي كله، عندي ني 0 اي 4 بي واحد على بي ام كيوب كاملين كونستانت. بي ام هنا علاش كونستانت؟ حيت ام راها راخر راها فيكس في لاكس زد، و بي الا بقات كدور غتبقى نفس لا ديستانس ما بين بي و ام، ما غاديش تغير. دونك انا شكون اللي غادي انتيغرا سويفون تيتا، تيتا هي اللي غادي دير يكون لانتيغرال، نديرو ليها لانتيغرال. دونك تبقى ني 0 اي على 4 بي واحد على بي ام كيب اي اكس اي ايكغيك اي زد. ار و زد راهم كونستانت، دونك ار زد نخليهم وندير لانتيغرال نتاع كوسينوس تيتا دي تيتا، و تيتا ملي كتفاريا من زيرو حتى ل 2 بي. دونك من زيرو حتى ل 2 بي ار زد لانتيغرال من زيرو حتى ل 2 بي سينوس تيتا دي تيتا، وندير لانتيغرال ار او كاري في لانتيغرال تاع دي تيتا من زيرو حتى ل 2 بي. هذا اش غادي يعطيني؟ غادي يعطيني ار زد الداله الاصليه تاع الكوسينوس هي السينوس
سينيس تيتا تفاريا منين من 0 حتى ل 2 بي. دونك غندير سينيس 2 بي موان سينيس 0، وسينيس 2 بي هو 0، سينيس 0 هو 0، دونك هذا غادي يعطيني 0. وهنايا تعطيني ار زد الدالة الأصلية نتاع سينيس تيتا هي موان كوسينيس من 0 حتى ل 2 بي. دونك هي ار زد موان كوسينيس 2 بي موان مع هاد الموان هي بليس كوسينيس 0. كوسينيس 2 بي هي واحد مع هاد الموان تعطيك موان 1 بليس كوسينيس 0 اللي هي واحد. دونك موان 1 بليس 1 هي 0. دونك هذا غادي يعطيني 0. وغادي تبقى ليا غير هنا تعطيني ار او كاري. هنايا عندي لانتيغرال نتاع دي تيتا بحال عندي لانتيغرال نتاع واحد دي تيتا اللي هي تيتا من 0 حتى ل 2 بي تعطيني 2 بي ار او كاري، حيت هنا غتعطيني 2 بي موان 0 هي 2 بي ار او كاري. دونك لو شون دي 2 بي كي غادي يولي عندي لو شون بي غادي يولي عندي كيساوي ني 0 اي على 4 بي واحد لا بي ام كيب فاش في 2 بي ار او كاري 2 بي ار او كاري. هذا كان عندي سويفون اي اكس لقيتو نيل، هذا سويفون اي ايغريك لقيتو نيل، هذا سويفون اي زد هو اللي عطاني واحد الفالور يعني ديفيرون دو زيرو، هذا ديفيرون دو زيرو. دونك سويفون اي زد. ولكن هو ملي طلب مني نقلب على لوشون تلقى قال لي بين انه كتكتب على شكل ني زيرو ني زيرو اي على 2 ار سينيس كيب الفا سويفون اي زد. هنا ما عنديش السينيس بصح عندي واحد على بي ام كيب. دونك غادي نخرج السينيس من هنا، يعني الا جيت نقلب على سينيس الفا اش كتساوي؟ كتساوي هي المقابل على المحاذي، والمقابل هو ار والمحاذي هو بي ام. دونك ار على بي ام هادي اش غتعطيني؟ غتعطيني بلي واحد على بي ام اش كتساوي؟ كتساوي سينيس الفا على ار. الا درت هنايا كيب دونك حتى هنا غندير كيب، يعني غنجي نعوض هاد واحد على بي ام كيب نعوضها بسينيس كيب على ار كيب. دونك هادي كتساوي ني زيرو اي على 4 بي سينيس كيب الفا على ار كيب فاش في 2 بي ار او كاري سويفون اي زد. 4 بي غتمشي لها مع 2 بي غتبقى لي هنا غير جوج، وهنا ار او كاري غتمشي لها مع ار كيب غتبقى ليها غير ار. دونك في الاخر غادي نلقاو بلي ان بي كيساوي ني زيرو اي على 2 زير سينيس كيب الفا سويفون اي زد. وهذه هي النتيجة اللي طلبها مني. ولكن هنايا غير بين قوسين هاد لا ميثود اللي خدمنا بها هي طريقة رياضية 100%. يعني اي طالب كيدير سيونس مات ولا كيفهم شوية في المات تعطيلو غير هاد لا لوا دو بيو دو سافار وتقول له يجبد لك بي ديريكتومون غادي يقول لك خاصني ندير لانتيغرال هنايا. باش يدير لانتيغرال خاصو يحل برودوي فيكتوريال ويبقى غادي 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 حتى يوصل لهاد النتيجة. ولكن حنا كطلبة نتاع الفيزيك خاصنا نخدمو بطريقة فيزيائية ماشي طريقة رياضية. انا علاش بغيت نخدمها بالطريقة الرياضية؟ غير كما يقولوا الانسان باش يشوف النتيجة ويطمئن ليها، يعني النتيجة هي هذه ويطمئن ليها في نفسه يعرف بلي النتيجة راها صحيحة ومنطقية. ولكن الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نعاود نخدم نفس التمرين ولكن غادي نخدمو بطريقة فيزيائية. يعني في الاول غادي نحدد لو سونس نتاع دي بي قبل ما نخدم. دونك انا فوقاش عرفت بلي ان هاد بي راه سويفون اي زد تاجي درت لانتيغرال ولقيت هذا اللي سويفون اكس نيل اللي سويفون ايغريك نيل، عاد عرفت بلي ان بي راه سويفون اي زد. بصح في الفيزيك اول سؤال كيطرحوا عليك ما كيقولكش حسب ليا لو شون بي، ما غاديش يقولك حسب ليا لو شون بي، غادي يقولك حدد ليا لا ديريكسيون نتاع الاخر نتاع لو شون اليمونتير دي دو بي. يقدر يقول لك خدم لا سيميتري او دونتي سيميتري، يقدر. دونك الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نخدموها بطريقه فيزيائيه. يلا سيدي بالتوفيق.